بالشكر لله تعالى. قال الإمام الجواد عليه السلام: بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد على مرد نوازل البلاء وملمات الضراء وكشف نوائب اللأواء وتوالي سبوخ النعماء، ولك الحمد ربي على هنيء عطائك ومحمود بلائك وجليل آلائك، ولك الحمد على إحسانك الكثير وخيرك الغزير وتكليفك اليسير ودفعك العسير، ولك الحمد يا ربي على تثميرك قليل الشكر وإعطائك وافر الأجر وحطك مثقل الوزر وقبولك ضيق العذر ووضعك باهظ الإصر وتسهيلك موضع الوعر ومنعك مفضع الأمر.